ما راح تتوقعوا انه اسرع بورش باناميرا هي hybrid. فعلا هي السيارة اللي وراي هون وهي البورش باناميرا S E-Hybrid. خليني اعرفكم عليها اكثر. بورش بدها مع هاي السيارة تثبت انه سيارات ال hybrid ممكن تكون سيارة ذات طابع رياضي، وكمان بتعطيك كل اللي بيعنيه كلمة hybrid من توفير للوقود وميزات تانية. البورش باناميرا S E-Hybrid عم تجينا بمحركين، الاول محرك تيربو بيعمل بالوقود وعم بيولد 550 حصان، والثاني هو محرك كهربائي عم بيولد 136 حصان، لنحصل بمجموع هاي التوليفة على قوة عم تبلغ 680 حصان، عم تكفي لتدفع هاي السيارة من 0 ل 100 كيلومتر بالساعة ب 3.5 ثانية. ومشان هيك جعلت هاي السيارة أسرع سيارة سيدان بالعالم على حلبة النوربرغرينغ الشهيرة.